هي البوري، هي البوري. من وين جايبهن؟ من وين جايبهن؟ من وين؟ من البحر. من هنا انت؟ هنا جنب اليهود بالضبط. خلص يعني ناكلهن هدول هالجيت؟ هالجيت يلا. يا صلاة النبي، يا صلاة النبي. ارفع تصور. يا صلاة. الله، راس اكبر من راس. يا بابوري، يا بابوري. لسه لسه هتشوفوا كمان كثير سمك ان شاء الله. لا لا مش صح. اللهم صل على سيدنا محمد. وين علوش؟ على يا طرباش اللي هات قلب منك يا علاء. ايوه امسك. كمان سمكة بالسطول. لا لا لا. ايوه يا علاء، ايوه يا نار. يلا يا حبي. كل التحية لمتابعينك كمان حبيبي. ايش علوش؟ ارانب بالزغاليل يعني؟ اللهم صل على سيدنا. العريان، العريان. العريان، العريان، العريان. اللهم صل على سيدنا محمد. شرط زي هدول. هو على الماي. هو حرمه فوق. ايوه. اللهم صل على سيدنا محمد. هاي في هذيك الثانية فيها واحدة. كبش. من راسه، من راسه. هاي ذهباني هذه شكورة. هذا تعبان. هذا ذهباني. طلع. هاي الذهباني عشان تشوف الذهباني. قال في ذهب على خدها بكون. هاي. هاي. عاش. وهيا صلاة النبي. حوت، حوت. والله دبيت انا. يا عم ايش نطلع؟ الحمد لله رب العالمين. وقول لي خداش كان دوامك، بس كان دوامك مطلوبة وانا غاططها. غطيني فوقها، غطيني. اوه. لا علاء هيك بتمزع. بتمزع، بتمزع. تعال هنا، تعال هنا يا ابو محمد، هاي هنا عند الغزل. يا سلام، يوم ممتع وجميل، وكل الحب لكم، لأنه أجواء جميلة بين الصيادين على شاطئ بحر غزة. طبعا يصطاد السمك، السمك كان كثير حلو وجميل وممتع. انا كثير متمتعت، وكل الحب لكم وعم لكم I love you.